بزاف ديال الناس ما عارفينش باللي الربا تقدر تخرج لك في صحتك ولا صحة وليداتك، كما وقع لهاد الناس هادو. كانوا عايشين في الكرا، كانوا عايشين بخير وعلى خير، ولكن ملي خداو دار بالربا تبدلت لهم حياتهم. نشوفوا هاد الفيديو. كنت كاري وكان راجلي خدام، ملي دفعنا في الدار برك راجلي من الخدمة وصافي، ومن تمايا من جينا للدار يلاه كي سكننا باقي عام ما كملناش، ومرض ليا ولدي، تشلل ليا وليدي هذا المهدي، ها هو تشلل ليا مسكين، ها هو على مزويناتو تشلل ليا مسكين من رجيلاتو، هادي تشلل ليا مسكين من رجيلاتو، طاح ليا مشى ديتو مغيب ثاني فتحوا لي قلت المهم بزاف حياتهم مسكين مساكن غتقلب لهم صفا على علاها. فتحه كبيرة، راه تعرفوا مرض السرطان راه صعيب، جا في المخيخ الصغير. ودابا الحمد لله كنتمنى من الله سبحانه وتعالى هو يسمح ليا. انا ما عارفاش، كون كنت عارفه ما ندخلش لهاد الريبة واخا نبقى كاريه، ولكن ندمت بزاف، ندمت بزاف، حياتهم غتقلب لهم صفا على علاها. وعندي المشاكل في الدار ومرض ليا الدري الكبير، واش غنقول لكم، ما حيلتي هكا حق الله العظيم وربي يجهد عليا. الا انا ما عارفاش، كنت عارفه ما نقربش لهاد الريبة. انا عندي واحد المشكلة، خديت واحد الدار بالكريدي، خديت الدار. بزاف ديال الناس دايرين الربا ولكن صعيب عليهم الحال بزاف. بالكريدي، وكنت كنخلص من 2011، كنت كنخلص، كنت كنخدم بخير وعلى خير، كنت ملي خديت الدار ما مريضه ما والو، كنت بخير وعلى خير، كنت كنخدم، كنت بخير، كنخلص كلشي في الوقت، الكريدي ديالي كلشي، كنت عايشه بخير وعلى خير. شوية جاني ديك المرض الله ينجيكم، جاني المرض، مرضت، جاني المرض السرطان في الوالدة وفي القرون، ومرضت وصافي ما بقيتش خدامه. وكنت كندير من بعد درت واحد الطلب للبنكه، صيفطوه ل l'assurance، رفضوا ليا. عاوتاني فتحت، عاوتاني درت فتيح الاخر، عاوتاني دفعت عاوتاني طلب اخر، رفضوه لي عاوتاني. انا الشبعيني كيكون عايشه في الديور ديال الكرا، وليداتو كيقراو، كيديهم المدرسة، كيقراو privé، وهو صحيح وخدام، والزوجة ديالو ها كدير نقية وعايشين حياة زوينة. كيقول ارا نمشي ناخذ ديك الحيوط، كيتلاح للريبه، كيتلاح للريبه، كتولي في الدواء، في السبيطار، في الهرس، دري مضارب، ربما تدري ما عرفت كيفاش يخرج لك. ما تحاربش مع الله يا اخي، راه اللي بغاك الله راه غيعطيك، راه بغاك الله شي حاجة راه غتجي سير عندك، والله ما بغالك الله ولا ما بغاش الله راه واخا ما عرفتش شنو هو دير، راه ما بغاش لك الله، بغالك الله راه واخا تجمع العالم كامل باش يحيدها لك، راه والله ما غيحيدوها لك. هذا باش عرفنا لان عندنا ديك الربا وديك القروض وداك الشيء راه لك عباد الله ومحنهم. قال لك اللي دخل الربا فقد اعلن على حرب مع الله.